شكون بعض الاطراف هذوما وليد؟ هنا في المنصة بلاغ نتاع الترجي يقول بعض الاطراف قد تستغل مثل هذه الاحداث لشن حملات ممنهجه، معناتها كل شيء orchestré تعتبروه، تستهدف الفريق عبر تأليب الراي العام او محاولة التاثير على الحكام في المباريات القادمه. شكون المعني بالامر بالجملة هذه وليد؟ يا ايمن، شو انت تعرف الاجابة وتحب تسمع. ما فما منافسين يا اخي، وحدنا نلعبوا في البطوله، نلعب البطوله. ما فما منافس معناتها بدرجة واضحه. فهمت؟ donc احنا هذا الشيء هذاك علاش دخلنا وقلنا ورينا لقطات. اللقطة تاع تاس نجموا نحكيو فيها، فيها تاويل، فيها تاويل، لكن اللقطة تاع دالو واضحه. وربما سمعت ناطق رسمي تاع الملعب التونسي يقول موجودة في الجزائر، لكن ما اثرتش، ربما ما تاثرش على النتيجه. كان الملعب التونسي بعد من اللقطة هذيك كورة ولا هجمة ولا cafouillage عدل النتيجه، راهي اثرت على النتيجه. معناتها اللقطه هذيك حبينا نوريه انه احنا عندنا لقطات كيف كيف، الفار ما عيطش للحكم كما اللقطة اللي صارت بها الملعب التونسي ضربه الجزاء. واكثر من ذلك، حتى الموفيولا اللي صارت البارح مع نتاع القناة اللي عندها حقوق البث ما قالت حتى كلمه، لا على الكورة تاع ساس لا على التدخل على دالو. donc هذا اللي خلى ربما البارح حتى في الاذاعات وبقية البرامج اللي صارت البارح كان التركيز والتحليل الكل على ضربه جزاء الملعب التونسي، وعلى انه الملعب التونسي ربما يتعرض لظروف المقابلة هذيك.